السلام عليكم أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بكم في فيديو جديد بناء على طلب المشترك يحيى ماهر. الفرق بين الذكر والأنثى في طيور الزيبرا. في هذا الفيديو راح نتعرف على الاختلاف والتشابه في الطيور والمسميات في التصنيف، علما أن الطيور المعروضة أمامكم هي ذكور وأناث. أولا، منقار الطائر. يكون المنقار لدى الذكور باللون الأحمر الداكن والإناث باللون الأحمر الفاتح، لكن بعض الإناث يكون منقارها باللون الأحمر الداكن بسبب زيادة الكالسيوم، كما أن بعض الطفرات يكون منقارها باللون الأصفر، ولون المنقار دليل على جاهزية الطيور للتزاوج. ثانيا، المنطقة بين الخد والمنقار عادة تكون باللون الأبيض أو اللون الأسود أو اللون الأورنج، وموجودة لدى الذكور والإناث. إذا كان باللون الأسود بلاك فيس، أو اللون الأورنج أورنج فيس، أو اللون الأبيض وايت فيس. ثالثا، خط الدمعة تكون موجودة لدى الذكور والإناث، وأحيانا تكون غير موجودة. رابعا، خد الطائر. أكثر ذكور الزبرة يكون لها خد سواء كان أحمر أو أسود أو أبيض، لكن في بعض الطفرات يكون الخد بلون الجسم مثل طفرة الوايت. إذا كان خد الطائر باللون الأسود بلاك شيك، باللون الأبيض وايت شيك، باللون الأورنج أورنج شيك، باللون الأحمر يسمى كري. لكن بعض الإناث أيضا تمتلك خد، وخاصة في طفرة البلاك شيك. خامسا، خط الصدر. جميع ذكور الزبرة تمتلك خط في الصدر، لكن بعض الطفرات لا يظهر هذا الخط، مثل طفرة البطريق والإيزابيل والوايت، ويعتبر علامة تمييز إذا وجد الخط في الصدر. وإذا كان باللون الأحمر يسمى أورنج بريست، أو باللون الأسود بلاك بريست، أو باللون الأبيض وايت بريست. أما الإناث لا تمتلك خط في الصدر نهائيا. سادسا، الخط الجانبي. جميع ذكور الزبرة تمتلك الخط الجانبي، لكن في بعض الطفرات لا يظهر هذا الخط. أما الإناث لا تمتلك خط جانبي نهائيا، ويعتبر علامة تمييز إذا وجد الخط الجانبي فيعتبر ذكر. سابعا، تغريد الطائر. جميع ذكور الزبرة تغرد، أما الإناث لا تغرد نهائيا. ثامنا، سلوك الطائر. جميع ذكور الزبرة تغرد وتلاحق الإناث من أجل التزاوج، فيعتبر علامة تمييز لدى الذكور. هذه هي النقاط المهمة التي يجب على كل هاوي معرفتها في حالة تمييز الذكور عن الإناث. وفي الختام أشكركم على المتابعة، وإن شاء الله هذه المعلومات البسيطة تساعدكم في تمييز الطيور لديكم. ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة، وشاركوني آراءكم في التعليقات. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإن شاء الله نلتقي في فيديو جديد.